رئيس المجلس البلدي جا لهذاك المركب التجاري، جا المناطق خضر، دار فيهم معامل، جوج مناطق خضر. مشى البلاصة ديال الحوت هدمها، هذيك بلاصة الحوت هدمها، جاب ناس وحدين اخرين قراب ليه عطاهم. عندي اربعة الاولاد، انا 18 20 سنة ما عطاني حتى وثيقه، وتيقول لهم هو العساس، وجات اللجنة تما وتيقول لهم هو العساس. رئيس المجلس البلدي ما تخلصني لا والو. ثاني انا في البلديه، مشيت لعنده، قال لي انت غنجري عليك من تمايا. ولا تلاقاني في الشارع، دفعني، قال لي سير بحالك. الاسم ديالي مصطفى بوغابه، حارس ليلي، مركب تجاري، 18 ولا 20 سنه. انا 18 ولا 20 سنة داك السوق انا كنت عساس عليه، وما كاينش اللي ما عارفنيش، فهمتي. انا كنت نمشي تنجدد، عاطيني الشهادة القايد فيها واحد الوقت راجيه، واحد 6 سنين ولا 7 سنين، عاطيني فيها 11 سنه. رئيس المجلس البلدي انا مشيت لعنده، قال لي دير واحد الطلب، فهمتي. درت هذاك الطلب، ما ردش عليا، فهمتي. جا لهذاك المركب التجاري، جا المناطق خضر، دار فيهم معامل، جوج مناطق خضر. مشى للبلاصه ديال الحوت هدمها، هذيك بلاصة الحوت هدمها، جاب ناس وحدين اخرين قراب ليه عطاهم. الناس هما اللي المحلات اللي كنت انا خدام معاهم ما بقى حتى واحد. قال لي اجي لعندي، مشيت لعنده، قال لي يا ودي انت هو العساس ديال المركب التجاري، هاك السوارت. شديت من عند هذاك السيد، شديت مع رئيس المجلس البلدي السوارت، قال لي سيني. سينيت، ما عطاني حتى وثيقه. انا عندي اربعة الاولاد، انا 18 ولا 20 سنة ما عطاني حتى وثيقه، وتيقول لهم هو العساس، وجات اللجنة تما وتيقول لهم هو العساس. دابا انا لا هذوك الناس مالين المحلات الاصليين ما جاوش. رئيس المجلس البلدي ما تخلصني لا والو. ثاني انا في البلديات، صيفط ناس اخرين تما ودار معامل تما، وتيدور فيا تيقول لي تما لا تخرب السوق ولا هادي راه انت لا تتحمل المسؤوليه. دابا انا رانا حرت في هذا الشيء هذا هو، ودرت الشكاية للسيد العامل والسيد الباشا، وماشي شكاية وماشي جوج. دابا هذا السيد هذا هو، واحد النهار وليت مشيت لعنده، قال لي انتينا غنجري عليك من تمايا. هي هذيك، وليت قلت خليه ساعات ولا لا غدا، ولا تلاقاني في الشارع، دفعني، قال لي سير بحالك. درت به شكاية راه عند السيد الباشا، والشكايه راه عند السيد العامل. واحد دفعني، قال لي سير بحالك، قال لي انت غنجري عليك، دفعني بيدو، فهمتي. درت شكاية للسيد الباشا والسيد العامل، وانا جيت نخبروها واحد المعمل ديال الخياطة تما. شميت انا بالليل، وهذوك هما اللي المعمل تما تا هما ما تخلصونيش، رانا معاهم، عندي الدعوة بالمحكمه، باقي ما كاينه والو. انا هذوك موالين المعمل بيدهم ما تخلصونيش. انا شميت ريحه الغاز، ريحه البوطات. جيت لعندك سالت الرئيس، ريحه البوطات بالليل، وراه السيد الباشا عنده الشكاية تاع البوطات، السيد العامل. من قلت له ريحه البوطات، فهمتي، بقى يقول لي انا غنجري عليك، انا هادي انا، فهمتي، تيهددني. دابا انا ضربت 18 ولا 20 سنة تما، وهو عاطيني السوارد، وفهمتي، وجات اللجنة وجا، وما كاينش اللي ما عرفش. صيفط لي السيد العامل، صيفط لي المقاطعة الرابعة السيد الخليفه، وجا عندي المقدم حتى للدار وقال لي يا ولدي حنا سولنا عليك، انت يا قديم تمايا. ودابا هذا السيد هذا رئيس المجلس البلدي ما بغى يدير معايا حتى شي حاجه، وتيهددني، تيبتززني. وبعض الخطرات تيجيو شي ناس تمايا انا ما تنعرفهمش كاع مره. وكاين الناس موالين المحلات الاصليين، وكاين هذيك موالين المحلات الاصلية، راه كاين شي اربعة ما خمسة الناس. اما من تما ليش كاين اللي دوز لهم الناس ديالو، وكاين اللي صايبتهم لا اوراق لا والو تمايا، ما عندهم حتى شي ورقه. دابا انايا بقيت حاير في هذه المشاكل هذه هي، فهمتي. تقول لي انا لا جيت ولقيت السوق مخرب ولا هذه، راه انت لا تحمل المسؤوليه. وانا راه علاش نتحمل المسؤوليه؟ واش الدولة ما كاينه؟ لا ما كاينه لا قايد، ما كاينه مقدميه، ما كاينه شي. راه كلشي باين، تنحس ماشي على الحقره، راه فوق الحقره هذه هي، فهمتي، راه ماشي التحقر. دابا انا ما دار معايا حتى شي حال هذا رئيس المجلس البلدي، باقي خدام تمايا، وخدام بحال خدام مهدد. دابا انا كيما درت وحله، حتى هاد الناس هادو هو اللي صيفطهم لتما، داروا عارضه وداروا هادي، تيقول لك لما ديتيها شي فراسك غنجريو عليك. وانا شكون اللي غيخلصني؟ انا مولي المحلات ما خلصونيش. هو دابا عطاني السوارت واحد 3 سنين ولا هادي هي، وساني عليهم انا ببلديه، وما تعطيني حتى فرنك. دار معايا، قال لي دير الطلب ديال المحل، ودرت الطلب ديال المحل، هو باقي عندي وعندهم هما تما ببلديه، فهمتي، وما دار معايا حتى حل. دابا انا ملي تندخل لعنده، فهمتي، اما يدور فيا تيقول لي سير بحالك، ولا تيقول لي انا مريض ولا عندي الشغل ولا هادي هي، فهمتي. دابا انا تنطلب من وزير الداخلية وتنطلب من سيدنا الله ينصرو. وانا يا رانا درويش وعندي اربعة الاولاد، وسولوا عليا ودو المدينة القصر الكبير. انا لما كنت انا عساس تمايا 18 ولا 20 سنه، انا يا نتربى نتعاقب، انا اي حاجه، فهمتي. اما هذاك تحس هذا الرئيس انه ظالم؟ راه ظالم هادشي هذا، راه الظلم هذا، راه الحقره. ملي تمشي عنده وتيحقرك. علاش قال لك علاش انايا ندير الفيديو تما؟ حيت انايا من هدم بلاصة ودار المعامل تمايا، جبت شوف تيفي جبتها لتمايا. من شرطي كان جات واحد اللجنة لتمايا، ودار في اللجنة هو تيقول له هذا هو العساس، وتيقول لهذاك موالي المعمل هذا هو العساس خصكم تخلصوه. دابا هذاك موالي المعمل ما تخلصونيش. دعيتو هنايا من المحكمة ديال القصر، هذيك المحكمة القصر طلبت لي الشهود، جبت لها الشهود ولا ترفضت لي. ودابا انا استنفتها، فهمتي، انا باقي معاه في طنجه، في السينا في طنجه. وانا هذاك مول المعمل هذاك راه دخل وسد لي على واحد 13 ولا 14 محل اللي حيد لهم التنفس وحيد لهم الهواء ديالهم، منطقة خضراء جرالي عليهم. وانا راه ما بقيت اخوتي، انا ضايع انا وولادي، وتنطلب من وزير الداخلية يدير البحث ديالو ويجي يشوف هذا الشيء هذا هو، يا فهمتي. انا راه تضلعت انايا، راه انا ماشي حرت كاع مرة بهذا الشيء هذا هو، والله العظيم حرت. الله يرحم الوالدين، تنطلب من وزير الداخلية وتنطلب من سيدنا يدير البحث ديالو. هذا راه مركب تجاري فيه واحد 600 ولا 700 محل، راه ما بقات لا بلاصة. هذاك المركب التجاري باقي ما دشنش لا والو، جات له الشركة وهذه باقي ما دشن لا والو، وراه ما بقى فيه ما يتشاف. انا تنطلب من وزير الداخلية يدير البحث ديالو ويشوف هذا الشيء اللي مركب تجاري حي الشرفاء بولاد حميد، يجي يشوف شنو كاين. الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين.